الحمد لله الحمد لله الملك الديان من علينا بشهر رمضان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اعلموا أن شهر رمضان قد عزم على الانصراف، فودعوا شهركم بالعيون الباكية. قولوا: السلام عليك يا شهر القرآن، السلام عليك يا شهر المغفرة. الوداع الوداع. السلام عليك يا شهر الصيام والصلاة. الوداع الوداع. إن يوم الفراق يوحش علينا، فرحم الله عبدا ودع رمضان بالتوبة والإنابة. تقبل الله منا ومنكم أجمعين، وبارك لنا في ديننا وإيماننا وحياتنا وأسبابنا بصدقة رحمة للعالمين. آمين يا رب العالمين. أستغفر الله لي ولكم أجمعين برحمته وهو أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. قال الله تعالى في شأن حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما، خصوصا منهم الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه، سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه، سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه الكريم، وعلى سائر أهل البيت والصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمشركين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر.